هو لما انا قعدت وحطيت الابره حقت السكر هنا وقاعد اضغط، قاعد افكر عمري 33 انا ليش وصلت هنا؟ السلام عليكم، اهلا وسهلا. معك عبد الله العلاوي في حلقه جديده من 1000 خطوه، اللي في كل مره نقابل فيها الضيف وياخذنا كلام لقصص وتجارب ما لها اطار واحد. الاكيد انه بكل حلقه راح تخرج منها بفكره مختلفه لحياتك. شاكر الشريف تغيرت حياته من الى. هذه مختصر القصه وتفاصيلها في هذه الحلقة. وعلى بال ما شاكر يسخن لبداية اللقاء، أبدعوك لفرصة ذهبية، فرصة أنا وإنت نقدر فعلا عن طريقها إنه نغير حياة أشخاص، إنه نفتح فرص لغيرنا، إنه نساهم في فتح بيوت. في كل موسم من هذا البرنامج يكون لنا هدف. في بعض الحلقات إنه نساعد في دعم وقف، وهذه المرة العمل والله مو بسيط. أسر محتاجة، أيتام، هذا الوقف يدعوهم مو فقط حتى يساعدهم حاليا، لا، يساعدهم انهم يطوروا مهارات يقدروا عن طريقها انه يشتغلوا فيها ويكونوا مصدر دخل ورزق لاهاليهم والبيوت اللي يعولوها ويصرفوا عليها. وهذا هو وقف نماء الخيري. تأمل معايا انه انا وانت نكون جزء ولو بسيط ولو يسير من هذا العمل. بترك لك بوصف هذا الفيديو رابط تقدر عن طريقه بضغطات زر بسيطة انه تتبرع، وكذلك في رقم واتساب لو عندك اي استفسار او اي سؤال، او لو انك حاب تحول مبلغ من المبالغ اللي ما هي موجودة في الاسهم سواء قليل او كثير، اي شيء تستطيع عليه فراح يساعد فعلا. ولو ما كنت تقدر على اي مبلغ حاليا فصدقني نيتك الطيبة ودعواتك تكون مشمولة في الاجر باذن الله تعالى، والله يتقبل من الجميع صالح الاعمال. اما الان نبدأ مع شاكر الشريف وقصة الإبرة اللي غيرت حياته. ايش سالفة الإبرة هذه؟ هذا اخر مره شفتها في 2019، بدايه 2019. انا جاني سكر درجه ثانيه، لانه اعتقد يعني زعلت البنكرياس جدا. يعني البنكرياس ضربته، يعني فاهم. كنت مبسوط متين، اكل اللي ابغى اكله، اشرب اللي ابغى اشربه، انام وقت ما انام، اصحى وقت ما اصحى. لما احد يجيب لي سلطه اقول له انا ما اكل زرع. ايوه تجيب لي لحوم حيوانات، فاهم؟ ابى افترس. فلا، فجاه كذا جاني المرض هذا، وبديت الدكتور اول ما رحت له سكري كان واصل 500. قال لي انت باقي لك شويه وتتنوم، يعني باقي لك شويه تخش حاله بس إغماء. ايش الشيء اللي خلاك تروح للدكتور ذيك اليوم؟ حصل لك كذا؟ حسيت انه انا جوه مسبح حقيقي، ماني شايف قدامي. خارج من مطعم بشوف انه انا جوه مسبح. ايش هذا اول مره يصير لي الموضوع. رحت مستشفى، ورحت على بالي انه في شيء خطير قاعد يحصل معي، هو سكر من كثر الاكل اللي انا قاعد اكله وعدم الحركه. اسلوب حياه جدا سيء. ما اشرب مويه، ادخن، ضغوط نفسيه، هموم، مشاكل، هذه كلها قاعد اكبتها جوتي. فخرج المرض هذا. كنت زعلان في البدايه ماني فاهم، بعدين دخلت في موضوع اللي هو دحين تنقص رجلي. جهل، لانه ما اعرف انه في سكر درجه اولى مثلا وسكر درجه ثانيه. اللي كان معي درجه ثانيه. هذا يتغير بالرياضه، باسلوب الحياه، بتغيير الاكل، بتغيير النمط، بتغيير النفسي. كل الاشياء دي لازم تكون موجوده. فبديت اتمرن، اسوي، اغير اكلي، وافعل واحط واشيل. الحمد لله تخلصت منه، تخلصت من السكر هذا في اقل من 3 شهور. عظيم. انت اليوم ما تاخذ ولا دواء له علاقه بالسكر؟ ابدا. ان شاء الله ما ترجع له ابدا. ان شاء الله باذن الله، لانه ما رجعت للسكر. اي شيء فيه له سكر، فيه له مواد مصنعه، فيه له اي حاله، اي ناس يجيبوا لك اكتئاب او يجيبوا لك حاله نفسيه ويبدا يتكلم بسوداويه، ابعد عنه. اي اخبار سيئه ابعد عنها. اول ما اصحى الصباح ما افك اشوف ايش فلان سوى مع فلان، او ايش الناس دول سووا. لا، ما عاد صالح نهائيا. اخر مره شفت فيها اخبار في 2019. ما ابى اسمع اخبار، واللي يجي ينقل اخبار ولا شيء احذفه. ابى انا اعيش جوه
جوة راس السعيد، مخترع جو حلو لي انا وعالم حلو لي انا، ما ابغى اغير المكان. سبحان الله كمان الانسان يعيش في دائره تاثير واهتمام. بالضبط. دائره التاثير اللي انت تقدر تاثر فيها، الاهتمام هذه هي الاخبار بالزبط. اللي سمعتها ما سمعتها ترى العالم ما راح يتغير يعني. اما التاثير انشغل في نفسك. هو لما انا قعدت حطيت الابره حقت السكر هنا وقاعد اضغط، قاعد افكر عمري 33 انا ليش وصلت هنا؟ حقيقي دمعت كذا، قلت ليش انا سويت في نفسي كذا؟ فاهم؟ فالانسان عدو نفسه، اكبر عدو لنفسه هو الانسان نفسه، مو اي احد ثاني. ولا احد يجي يقول لك انت سوي كذا افعل كذا، عادي انت تعدي سواء سويت كويس او ما سويت كويس، ما حد حينتبه لك. لازم انت تعرف انت ماشي صح ولا لا. تصدق واحد من الاشياء اللي كمان كنت الاحظها انك انت اصلا نفس هذيك الفتره كنت قاعد تصور برنامجك اللي اصلا فكرته انك تقعد تاكل مع الضيف اكل حراق. ايه. وسمبوسه تحط عليها شطه. مظبوط. ففجاه كذا صرت بدال السمبوسه صارت جزره. ايه. فمره يعني واضح انه كل شيء النفض. حقيقي. الموضوع مو موضوع انه انا مشتهي اكل او محارم نفسي من اكل، كان عندي فوبيا من السكر ومن المقالي ومن الاشياء ذي، انه ممكن لو اكلت لقمه حرجع اضرب ابره الانسولين هذيك. فالابره دي دائما قدامي. ايوه هذه الابره دائما قدامي، ابره الانسولين ذي والى الان في الدرج عندي ابر الانسولين ما شلتها ما رميتها. افك الدرج اتفرج فيها وارجع اقفلها ثاني مره، كل مره احس انه انا برجع ولا ما بتمرن ولا ما افك الدولاب اطالع في الابر حقت الانسولين وارجع اقفلها ثاني مره. حاطها في مكان انا محتاج اني افكه كل شويه، احتاج اخذ منه اغراض عشان اشوفها حتى لو بالصدفه واتذكر وابطل. سبحان الله هذه الاشياء الصغيره تفرق مره حقيقي. اتذكر مره يعني سووا دراسه ولقوا انه الناس اللي بس يصغروا طبق الطعام حقهم بدل ما 12 بوصه 10 بوصه يقل اكلهم بنسبه 22%، يعني ربع اكله يختفي بس عشان صغر الصحن. فلما تحط الابره قدامك، لما تبدا تحط الجزره دائما معك بدال السمبوسه، هذه التغييرات البسيطه يعني تفرق وفرقت معاك جدا. كنت مدخن يا شاكر. ايوه. زي ما قلت قبل شويه وتركت، حكيني كمان قصه اكثر. الدخان تركته قبل لا يجيني مرض السكر. تركت الدخان لانه يا رجل العقل كبر عندي، بديت اوعى على اشياء كثير لانه صرت اجلس لوحدي كثير. الوحده تعلمك انك تقعد مع نفسك، لما تقعد مع نفسك تبدا تفكر اللي انا ايش قاعد اسوي. دائما الناس المشغوله ما تلاحظ هي ايش قاعده تسوي، هي قاعده تاكل صح تاكل غلط تدخن تسوي تفعل، علاقاتها ما هي كويسه مع الناس، ما هو فاضي هو مشغول. لكن لما تفضل وحدك تبدا تفكر انا قاعد اسوي صح ولا غلط. فبديت اتعب، ما اقدر اطلع الدرج، الناس يقولون انت لسه صغير، طب انا ما احس انه انا لسه صغير، انا شيبه يعني، في ناس اكبر مني في العمر واحسن مني في الصحه. طب انا ليش قاعد اسوي؟ ليش انا بروح ادفع فلوس على شيء مكتوب عليه ترى هي انت قاعد تموت، وقاعد احطها في فمي واحرق فلوسي. وقفت، فاخذت وقتي انا قبل ما اتغير. بديت بالدخان، بعدين بديت بالاكل، بعدين الرياضه، بعدين بعد فتره صارت هذه عاده. وكل ما توقعت عن نفسك تبدا ترتفع. ايوه. ودحين كذا في بالك لا والله بدل ما انحف لا انا كمان ببني عضل، بعدين لا انا ابغى ابغى اطلع. لما تراجع التعليقات الفيديوهات اللي الناس يبدوا يشوفونك كذا وانت قاعد تنحف، وبقيت تشوفها كمان كل يوم على ارض الواقع انه يا اخي انت متين كنت الطف، كنت كذا كيوت اكثر، كنت تضحك اكثر. ايوه. كيف تستقبل التعليقات هذه؟ اخر همي التعليقات، بس انا ما الومهم. بصوره نمطيه انه الدب هو اللي يضحك، واذا نحف يصير نفسيه. فاهم؟ هو ما نحف صار نفسيه، هو انت اول كنت تتقبل منه عشان انت شايف انه هو ما يستفزك بانه شكله كويس ولا شكله لطيف. يعني هو انت شايف واحد دبه معرق تعبان، مسكين خلينا نضحك عليه. فاهم؟ نضحك معاه، ما ممكن 50% يضحكوا معاك، البقيه يضحكوا عليك. هذا الدب التعبان مسكين حبيبي دب كتكوت زي هذا امسك خدودك. فاهم؟ بس اول ما تنحف يتغير شكلك، يحسب انه انت خلاص صرت نفسيه. هو نفس الشخص يعني اللي نحف جسمي مو عقلي، مو تفكيري في النكت، مو ولا شيء، بس هو صار ما يستقبل منك لانه الحين شكلك صار احسن.
انت يمكن واحده من الاشياء اللي كانت يعني واضحه انك انت كنت متصالح مع الموضوع اصلا وتعيش نفسك وتضحك وكذا. هذيك وانت طالع لها الحين كذا من بعيد تحس انها كانت ثقه حقيقيه ولا؟ شوف خليني اقول لك حاجه. كانت تعايش بس. خليني اقول لك حاجه. ايه. امس كنت اصور في فندق. طيب أوكي. خرجت من شقتي ورحت اصور في فندق. بعدين رجعت شقتي قلت يع فاهم ايش هالشقه المعفنه هذه؟ طيب لانه كنت عايش في الشقه فتره طويله ما خرجت منها، مجرد اني رحت مكان انظف بعدين رجعت للشقه اكتشفت انه لا في مكان احسن، عرفت؟ فانا كنت متين 30 سنه فما كنت افرق يعني ما كنت نحيف ورجعت متين 30 سنه انا دب ما كنت اعرف الفرق. انا زي الشقه هذه بس دحين انا في الفندق، الفندق النظيف المرتب، فمستحيل ارجع لذيك الشقه اللي هو الدبه، مستحيل ما ابغى. نقطة صفر، هذيك مو نقطة صفر، نقطة تحت الصفر. طيب ايش الشيء اللي يعني الناس اليوم يشوفوك الحين خلاص انت انحفظ ممتاز، فهذا تغيير ممتاز ورهيب، بس ايش في تغيير الناس ما يدروا عنه لكن انت تقول اوف لا هذه اللي فرقت معي من جد مو بس الشكل؟ يا عبد الله التغيير النفسي ثقة. اول كيف تدخل في وجه الناس، اول تشوف زحمة ترجع، تشوف مكان كذا ممكن انت تجلس فيه تقدر تجلس فيه ما تروح، في محلات ملابس كثير ما تدخل، انت تتعامل مع واحد فاهم اللي يجي عليه 20 اكس على القزاز، عرفته هذاك تخش له عشان تحس انك انت نحيف، يقول لك فيه 50 تقول له لا اديني 45. الشيء الاساسي في الاشياء هذه كلها انه انا اقدر انجز الشيء ذا، انا اقدر اسوي ذا الشيء. فحتى تصير التحديات اللي دراسه عمل اي شيء تبدا تسال في نظرك لانك انت سويت شيء اصعب. اي شيء في الحياه بعد كذا، اي مشروع، اي خرجه او اي حاجه انت كنت تستصعبها تبدا سهله تصير. صح. ليش تبدا تصير سهله؟ لانه اليوم اللي انت يا صاحبي تكون فيه نايم بعدين تصحى تقول والله ما في حالي اتمرن، او ما في حالي اروح اسوي زي كذا في النادي، او ما في حالي والله دحين حجر خلاص قفل الدنيا. الفكره اللي تيجي في راسك وتخليك تقوم رغم الظروف هذه كلها وتتمرن وتمسك رجيم وتطبخ في البيت وما تحاول تخبص في الاكل، هذا يخليك انسان احسن في كل شيء، ملتزم، تيجي في الوقت، تسوي ترتب سريرك، تصحى الصباح لما ترتب سريرك هذا يبني جوه عقلك فكره انه دحين افكارك نفسها تترتب انت لما ترتب سريرك. شاكر بعدي عليك كذا مع كم نقطه اتوقع انها من النقاط اللي فرقت معك. اولها فتره الحجر. إيه. تقول لي انها مرت عليك بشكل مره مختلف جدا ولوحدك جدا. اول فتره حجر عبد الله كانت صعبه علينا كلنا مو علي انا بس. من انسان يسافر ويطلع ويروح يشتغل وفجاه يطلع المسرح في الرياض، فجاه مسرح ابها، مسرح الدمام، مسرح مدري ايش، نطلع برا نروح امريكا مصر، فجاه انا قاعد في البيت لا شغله ولا مشغله، كل سبل الحياه قفلت، نوادي، مسرح، شارع، بقاله، نفسي اروح بقاله، فمضطر كنت اللي هو اتعايش، بس كانت صعبه لانه تعرف نوعيتي انا من البشر اللي المشاكل والاشياء اللي تواجهها في الحياه ادفنها ورا وانشغل. تعرف انا من النوعيه اللي اواجه مشكله بعدين ان شاء الله اشغل نفسي، بعدين فلان صار له مصيبه مثلا ولا شيء ويعز عليك، بعدين فلان سوى لك مشكله، بعدين زعلان من مدري لا تزعل اكتم. فهذه كلها انا جمعتها رصيد لي لهذا اليوم. في ذا اليوم انفجرت، يعني قعدت اول يوم ما انا مستوعب، ثاني يوم ما انا مستوعب، ثالث يوم، رابع يوم انفجر كل شيء، جاني زي الموج كذا، كل المشاكل حقتي من 4-5 سنوات كابتها انفكت علي. كان صعب اني ابدا اتعايش معاها الين وصلت لمرحله اللي هو خلاص شكلنا، اللي وصلت للنقطه انه شكلنا ما حننحجر في بيوتنا للابد. فبديت اتعايش مع الموضوع، وهنا قوه الانسان تجي انه يتعايش في الظروف الصعبه. صرت اطبخ، ما كنت اطبخ. صرت اتمرن في البيت، ما اتمرن انا في البيت، ما في نادي اروح له. انا من النوعيه اللي مثلا مكان قفل النادي ليش اروح النادي؟ خلاص قفل النادي، المفروض اغلبيه الناس كذا، خلاص قفل النادي ليش اروح؟ لا، اتمرنت في البيت. صرت اتكلم الشباب مثلا فيس تايم، ولا ادخل جروب سناب شات ونتصل على بعض ونتكلم وناخذ ونعطي.
صرت ما اسمع الاخبار. اول كنت اتابع كم حاله تطلع، كم حاله تنزل، كم حاله تروح، كم حاله تجي. منعت نهائيا، حذفت تويتر في ذيك الفتره لانه وترني. وصل الى صرت اتابع ارقام كاني محلل، فاهم؟ ما عجبني الوضع نهائيا. بعدين تعايشت مع الموضوع. لما نتعايش مع الموضوع فهمت حاجه معينه، انه تقدر انت تعيش في كذا طريقه، يعني تقدر تسترزق من كذا مكان، مو شرط المكان اللي انت كنت شغال فيه. في سبل كثير لما تفضى وتوسع الرادار حقك تقدر تدخل فلوس من اماكن كثير. انت بالنسبه لك ايش سويت؟ انا بالنسبه لي صرت اعلن في البيت واسوي برامج من البيت واسوي ستاند اب زوم، واحيانا النت يكون مو حلو فايش ما سمعناك، فتقول له يصير شكلك بايخ، فاهم؟ طيب اعيد النكته، فاهم؟ وما هي حلوه كانت، بس اقلها انت قاعد تحاول تدور بديل للاشياء اللي انت كنت تسويها بشيء جديد، بس ما في شيء يوقف. اللي فعلا لو تجلس انت وتحاول تشوف بدائل، العقليه حقت اللي هو دائما تبى تضيف لنفسك شيء جديد، هذا تخليك تتطور. العقليه حقت اللي والله انا مكتفي بهذا الشيء عمرها ما تخليك متطور. هذا الفرق بين الانسان الناجح اللي وصل مكان بعيد والانسان اللي في مكانه لسه ما تغير. الله لا يغير علينا، فاهم؟ وهي قاعده واحده، يعني انت يا قاعد تتقدم يا قاعد ترجع، يا قاعد ما حد واقف. أيوه. ما حد يوقف. انت أيوه. لما تحسب نفسك انه انا خلاص اكتسبت العلم هذا تمدحتر، انت قاعد تحدر. فاهم؟ اما انت لو تقعد تتطور كل شويه، انت قاعد تتطور توصل لمكان انت ما تحس في المعمعة هذه، انت ما تحس، بس انت قاعد تتطور ترى بشكل فظيع. لازم تضيف على نفسك. اذا انت ما اضفت لنفسك معلومة جديدة او شيء جديد كل شوية، انت ما انت قاعد تعيش، انت قاعد تموت. واحدة من الاشياء اللي نقطة ثانية برضو كمان فرقت معاك وتوقع تعلمت منها، واحنا نذكره الان حتى تكون فرصة انه ندعي له، الله يرحمه، محمد بن رافعة. كان بالنسبة لك صديق مقرب جدا. وش غير فيك الموضوع هذا؟ محمد بن رافعة قصة، يعني مو بس إنسان كذا عدي في حياتك عبر، هو قصة. لما مات الله يرحمه قعدت اكتشف أشياء كثير. هذا كيف لقي وقت إنه يجلس معانا ويسمعنا ويحل مشاكلنا ويروح يجلس مع أهله ويروح يشتغل. طيب لأنه في العزاء حقه الله يرحمه شفت كمية ناس قلت مستحيل هذا شخص يعرفهم في الفترة الزمنية ذي في حياته. ناس من الإمارات، ناس من الرياض، ناس من عمان، ناس من كل الأماكن اللي راح اشتغل فيها. أي أحد راح اشتغل معاه أتذكره بالخير، فاهم؟ ما حد كان يكرهه، ما حد كان يقول يا أخي هذا مثلا فيه، لأنه إنسان ينشر السعادة، فهمت؟ حقيقي ينشر السعادة، مو كذا قدامنا ولا بمدح عشانه قوي. حقيقي كان ينشر السعادة اللي هو يخليك تبغى تقوم، يخليك تبغى تمشي، يخليك تبغى تتحرك، يخليك تبغى تتعطر، يخليك تبغى تتنظف، يخليك تبغى تلبس كويس، يخليك تبغى تحلق كويس، يخليك، لأنه هو دائما كذا، ريحته دائما عطر، شنطته مليانة عطر، مترتب متنظف، سيارته نظيفة من جوا، يكره الوساخة، يكره هذا. في نفس الوقت طول الوقت بشوش مبتسم، يحب الفن، يحب الشعر، يحب الكوميديا، يستلذ بها، يستلذ بالحياة. شخص يحب الحياة، فاهم؟ أنا ما كنت كذا، فاهم؟ كان دائما ينصحني سوي، أفعل، حط، شيل، يا أخي قوم اتحرك، سوي، لا ليش. بس رغم الكآبة اللي كنت فيها أسعد لحظات حياتي لما هو يكون معاي. لما مات الله يرحمه أصريت إنه يبقى حي. كيف؟ صرت أتطبع بأطباعه، أبى أهتم بشكلي، أبى أهتم بنفسي، أبى ألبس كويس، أبى أحلق كويس، أبى أكون كويس مع الناس، أبى أسمع مشاكل الناس. ما كنت أنا زي كذا. آخر همي أنت عندك مشكلة ولا أنت عندك مصيبة، أنا قاعد في البيت هنا ألعب بلاي ستيشن، أكل وأشرب وأنام، ما همني الناس. بس حقيقي هذا الشيء لما شفته الله يرحمه توفى وشفت حب الناس وحوالين وكذا، وإلى الآن الناس تذكره وتدعي له، أنا أبغى أصير زي كذا. أنا لما أبغى أسيب العالم هذا أبغى أصير محمد بن رافع. الله يرحمه يا رب ويغفر له. أنا عندي لك رسالة. صاحب هذه الرسالة يقول إنه هو كان من أشد المعارضين لك. إيه. في توجهك. إيه. أظنك عرفت يعني. عرفت.
عرفت إيه؟ طيب ودي تسمع رسالة، هي رسالة لي ولك واللي يسمعنا. طيب تفضل اسمع الفويس نوت. السلام عليكم، أنا أم شاكر العبدلي. أوصي كل أم إنها ما توقف في طريق أولادها ولا توقف في رغباتهم. أنا شاكر فرحة عمري جبته بعد 10 سنوات، وكان تخرجه لغة إنجليزية، وكنت أتمنى كذا، أتمنى إنه يكون مدرس. فهو ما اختار إنه يكون مدرس، اختار مجال الفن واختار مجال الشهرة. وأنا من هذا المنبر أقول لكل أم كوني سند وكوني عون لأولادك، لا تختاري لهم الشيء اللي انت تحبينه وتبغينه ولا الشيء اللي انت تتمنينه، خليكي جنبهم في الشيء اللي هم يتمنونه عشان يقدروا ينتجوا أكثر ويعطوا أكثر. الآن شاكر ما شاء الله لا قوة إلا بالله، في كل مكان له أحباب، وصار فخر لي وأنا فخورة به جدا جدا فخورة. هو باربي، الله يرضى عليه ويرضى على كل من هو في عقلية شاكر. اللهم امين. اللهم امين. كمية سعادة والله صراحة في امي امي والله امي احبها والله. يعني ما تعرف، شوف ما حد يعرف قديش يحبك قد امك، ما حد حيعرف. امي ضحت بالغالي والرخيص عشاننا حقيقي. كان بامكانها تكون في مكان افضل، بس قررت انها تربي ذول الاثنين، انا واخويا، تربيهم وتوصلهم مكان بعيد. وانا اقدر التضحية هذه. واللي ما في خير في اهله ما في خير في الناس. سبحان الله، اي شيء اسويه له هو من باب حب يرجع لي اضعاف. أبختم هذه الحلقة الرهيبة بالنسبة لي بقصة تهمك. تخيل، أو هذه حقيقة، لو في طيارة مسافرة من لوس أنجلس رايحة لنيويورك، لو هذه الطيارة انحرف من مسارها 3 درجات ونص، يعني حاجة لا تذكر، حاجة الطيار ما راح يحس فيها، الركاب كذلك ما راح يحسوا فيها، بس هذا الانحراف البسيط راح يوصلها بدل نيويورك على واشنطن. فتغييرات بسيطة راح تحدث نتائج مختلفة تماما. وهذه الفكرة اللي يقوم عليها كتاب العادات الذرية. هذا الكتاب قاعد أقراه حاليا وسمعته عن طريق تطبيق ستوري تيل، اللي أقترح إنك تسمعه كذلك عن طريق هذا التطبيق. شخصيا عندي تجربة مع تطبيق ستوري تيل، إنه سمعت كتاب فن اللامبالاة أو جزء كبير من هذا الكتاب وأنا مسافر في خط، يعني فعلا أنا كذا ماسك خط 4 ساعات كنت رايح و4 ساعات راجع أو 3 ساعات ونص، وختمت جزء كبير من هذا الكتاب. فأنا ماسك الخط وقاعد أقرأ لكن بشكل مختلف. لو تطبق فكرة العادات الذرية على كتاب العادات الذرية راح تصير خطة رهيبة، بمعنى إنه كل يوم بس أسمع 5 دقائق من هذا الكتاب، 5 دقائق فقط من كتاب العادات الذرية اللي تقدر تسمعه عن طريق تطبيق ستوري تيل فقط. هذا اللي أنت تحتاجه. ال5 دقائق اللي أصلاً غالباً راح تضيع، هي ضايعة في إيش الله أعلم، لكن حطها في السيارة وأنت ماشي أياً كان، لكن ضيع من وقتك فقط 5 دقائق وأنت فعلياً قاعد تستثمر، ما أنت قاعد تضيع في كتاب العادات الذرية. وجرب صدقني ما راح تندم. كل الروابط اللي تحدثنا عنها في هذه الحلقة راح تلاقيها بوصف الفيديو. تطبيق ستوري تيل، كذلك وقف نماء الخيري لو انك حاب تتبرع وتساعد في هذا الوقف، وكذلك راح تلاقي الحلقة الصوتية اللي كعادة كل حلقة من 1000 خطوة ننزلها على اليوتيوب وننزلها كذلك بشكل صوتي. أتمنى فعلا انك تكون استمتعت في هذه الحلقة. اشترك في القناة عشان تلحق معنا على الخطوات الجاية، وتابع الخطوات الماضية في حلقات متأكد انها راح تعجبك. أراك دوما وأبدا على خير وفي خير وإلى خير. سلام عليكم.